نرجعوا مزيان مزيان. حنا سيدي نديروا الخير نخرجوا من السياسة كاع. شو المشكل؟ ديروا احسن منا نخرجوا حنا من هذه السياسة نهائيا، ما نبقاوش ياك اسيدي on vous dérange. واسيدي حنا غنمشيو في حالنا، وين نديروا الربح نخليو لكم البلاد تخربوها اكثر من اللي خربتيوها. نسيتيو ياك غير البارح جات 20 فبراير وفضحتكم وبديتيو كتقفقفوا، تيسحب لكم ما عندنا اخبار ولا كيفاش؟ وشي وحدين فيكم هربوا لفرنسا، وشي وحدين بداو كان شي وحدين كيقول لك لا حنا صوتنا على السي بن كيران لانه كان غادي يعملوا غادي يدفع الخطوط الى اخره. غير صحيح. صوتيو عليا لان خفتيو على الثروة ديالكم، خفتيو على الثروة ديالكم، وقلتيو باللي العدالة والتنمية هي الوحيدة اللي بغى الله سبحانه وتعالى. مادام حنا اقترحنا الحل الوسط ديال الاصلاح في اطار الاستقرار، قلتيو هي الوحيدة اللي يمكن دابا تمثل الامل. وعلى كل حال الاصوات ديالكم راه ماشي بزاف، ردوا البال. اللي صوت راه 1,080,000 ديال الناس، هذا راه الشعب هذا. باش ما تجيوش اليوم تكذبوا على الناس وتعلموا هذه المرة تتكلموا مع الوزراء باحترام. تتسحب باللي الوزراء العدالة والتنمية حيط قصير، وتجي السي الخلفي قدام الناس تقول له بلا حشمه بلا حياة بعتيو الاوهام للناس. واللي قال العصيده باردة يدير يدو فيها. حنا ما تكلمناش معكم على l'éponge ولا على، حنا تكلمنا معكم على السياسة. السياسة خويا واعرة. الا قلت لي السي عبد الاله ما درتيش كلشي اللي وعدتي به، نقول لك اياه صحيح، واني انا كنحاول وكان فهمتي ولا لا، كنبردها من هاد اليد لهاد اليد، وكنمشي الامور شوية بشوية، والحمد لله كنساهم في دولة اللي اختاريت من النهار الاول. اختاريت.